رئيس الوزراء يطلع على أعمال تأهيل وتحديث طريق أمبسا جراج وجاكروس وغورو في أديس أبابا. رئيس الوزراء الأسبق السيد هيلمارم دسالين حماية المنتزهات ضرورية لدعم السياحة في إثيوبيا. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه نشرة إخبارية تأتيكم من قناة هيئة الإذاعة والتلفزيون الإثيوبي، نقدمها لكم من عاصمة أديس أبابا. أجرى رئيس الوزراء الإثيوبي الدكتور أبي أحمد أمس الأحد زيارة ميدانية لتفقد مشروع تطوير ممر أمبسا جراج وجاكروس غورو الذي اكتملت أعماله مؤخرا، وذلك برفقة عمدة مدينة أديس أبابا السيدة أدانيتش أبيبي. ويأتي المشروع في إطار جهود الحكومة لتحسين البنية التحتية الحضرية وتعزيز جودة الحياة في العاصمة، حيث شمل إنشاء ممرات للمشاة بطول 8 كيلومترات ومسارات للدراجات الهوائية بطول 4 كيلومترات، بالإضافة إلى مرافق خدمية حديثة مثل دورات المياه العامة وأسواق منظمة وخدمات اجتماعية متعددة، والتي تم تنفيذها وفق معايير حديثة. ووفقا لمكتب رئيس الوزراء أن المشروع يمثل خطوة مهمة نحو معالجة الازدحام المروري المزمن في المنطقة، مؤكدا أن التحسينات التي أدخلت ساهمت في تسهيل حركة التنقل ورفع مستوى الخدمات المعيشية لسكان الأحياء المجاورة. ويذكر أن مشروع الممرات يأتي ضمن خطة شاملة لتحديث ممرات المشاة والبنية التحتية الحضرية في العاصمة، بما يتماشى مع رؤية الحكومة لبناء مدينة مستدامة وصديقة للبيئة. صرح رئيس الوزراء الإثيوبي الدكتور أبي أحمد بأن التطورات الناجحة الحالية في إثيوبيا ستسهم بلا شك في تقدم الأمة، معربا عن إيمانه الراسخ بأن مستقبل البلاد واعد بلا شك ومحول. وفي الحلقة الرابعة من مقابلته الحصرية مع قناة إثيوبيا، يسلط رئيس الوزراء الضوء على جهود الحكومة لتحقيق رؤيتها في بناء إثيوبيا مزدهرة وجميلة ومثيرة للإعجاب. كما أكد رئيس الوزراء أن هناك مبادرات جارية لجعل التكنولوجيا محركا رئيسيا للتنمية المستدامة والازدهار في البلاد، وأشار إلى أن الحكومة تتطلع إلى بناء أمة يتذكر فيها الجيل القادم مصاعب الماضي كتاريخ، ويعيش في أمة تطور بفضل التقدم والفرص. وعند سرده للمشاريع الرئيسية ونجاحاتها، صرح رئيس الوزراء بأن إنجاز سد النهضة الإثيوبي الكبير يمثل إنجازا تاريخيا. كما أكد رئيس الوزراء أن توسيع البنية التحتية والتنمية الحضرية أمران حيويان للتنمية الوطنية، مشيرا إلى أن الحكومة تعمل على توسيع المدن والبنية التحتية الحديثة. وأشار أيضا إلى أن دمج الذكاء الاصطناعي في الإنتاج وتوسيع منصات التجارة الإلكترونية لتسهيل الوصول إلى السلع والخدمات ودفع عجلة استكشاف الفضاء كلها عناصر أساسية في استراتيجية الحكومة. ويعتقد رئيس الوزراء أن مؤسسة مثل الدفع والشؤون الخارجية والزراعة والتعليم والصحة يجب تحديثها وتعزيزها لبناء دولة قوية في المستقبل.
أعلن رئيس الوزراء الإثيوبي الدكتور أبي أحمد أن إثيوبيا تجاوزت مكانة أكبر دولة منتجة للقمح في إفريقيا، محققة زيادة قدرها 3 أضعاف عن إنتاج مصر. وفي مقابلة واسعة النطاق مع قناة إثيوبيا، صر رئيس الوزراء بأن إثيوبيا تنتج القمح على نطاق واسع للغاية، مما يؤكد تركيز الحكومة على تعزيز الأمن الغذائي والاكتفاء الذاتي، ومن خلال التوسع في الزراعة المروية واستخدام أنواع محسنة من البذور واعتماد تقنيات الزراعة الحديثة، زادت البلاد بشكل كبير من إنتاج القمح والفضاء القابل للتسويق. وأكد رئيس الوزراء الدكتور أبي أحمد أن الأدلة على قصص نجاح زراعة القمح الإثيوبية واضحة إلى حد كبير، وكما يمكن لأي شخص يسافر 1 كيلومترات فقط خارج أديس أبابا باتجاه الريف أن يشهد حقول قمح شاسعة تمتد عبر البلاد. وهذا الإنجاز جلي على أرض الواقع، ويمكن التحقق منه بشكل مستقل من خلال صور الأقمار الصناعية التي تكشف عن التوسع الهائل في الأراضي الزراعية المزروعة، وتشير إلى زيادة كبيرة في غلة القمح المتوقعة. وفي معرض رده على الأسئلة حول واردات القمح وأسعار الخبز، قال رئيس الوزراء: عندما توليت المنصب لأول مرة كانت إثيوبيا تنفق ما يقرب من $1,000,000,000 أمريكي سنويا على واردات القمح، وفي السنوات ال3 الماضية انخفض هذا الرقم إلى الصفر. أوضح رئيس الوزراء السابق السيد هايلة ماريام دسالين على أهمية الحفاظ على سلامة المنتزهات من أجل تحسين قطاع السياحة في البلاد. وقام عدد من المستثمرين الأجانب بمرافق السيد هايلة ماريام دسالين بزيارة إلى حديقة مازي الوطنية الواقعة في إقليم جنوب إثيوبيا. وخلال الزيارة أشار السيد هايلة ماريام دسالين على احتواء الحديقة تنوعا بيولوجي فريد، مشددا على أهمية تعزيز حمايتها من أجل دعم قطاع السياحة. وأشار إلى أن مشروع تطوير الممر الذي بدأ مؤخرا وجعل من الحديقة مركزا يعتبر نموذجا إيجابيا، وأن مؤسسته بالتعاون مع مؤسسة رومان ستسهم في تنفيذه. وفي هذا الإطار تعهدت المؤسسة بالمساهمة في تطوير البنية التحتية الأساسية للحديقة وتقديم الدعم من خلال توفير سيارات وأجهزة اتصال لاسلكية وتقنيات حديثة لتمكين الحراس من أداء مهامهم في الحماية والمراقبة دون صعوبات. كما صرحت بنيوتو ملاكو المسؤول بمكتب الثقافة والسياحة في إقليم جنوب إثيوبيا أن الحديقة تمتد على مساحة 202 كيلومتر مربع، وتضم العديد من الحيوانات البرية النادرة بما في ذلك الأسود. وأضاف أنه يتم العمل على خطة تهدف إلى تمكين الحديقة من إدارة نفسها ذاتيا من خلال توليد دخل من أنشطة الحماية والترويج والتوعية. صرحت عمدة مدينة أديس أبابا السيدة أدانيتش أبيبي بأن الجهود تبذل لضمان مشاركة المرأة على قدم المساواة في القطاعات الاقتصادية والسياسة والاجتماعية. وعقدت إدارة مدينة أديس أبابا جلسة نقاش مع النساء من 11 مدينة فرعية تحت عنوان دور المرأة في تحقيق الرخاء العالمي. وأكدت أن النساء المشاركات في النقاش أن مشاريع التنمية الموجهة نحو المواطن والتي تنفذ في المدينة لم تحافظ على جمالها فحسب، بل مكنتها أيضا من أن تصبح مدينة قادرة على المنافسة عالميا.
كما أعرب السكان عن ارتياحهم لالتزام إدارة المدينة بنجاح مشاريع التنمية التي تنفذ في المدينة. وفيما يتعلق بدعم التأمين الصحي، قالت العمدة إنه بالإضافة إلى المستشفيات في المدينة تم تنظيم 8 مراكز صحية على مستوى المستشفيات الصغيرة. وقال إن العمل جار لحل مشكلة نقص الأدوية في المدينة، وسيتم افتتاح صيدليات إضافية لضمان استمرارية توفيرها. كما وجه رسالة بضرورة تعزيز مشاريع التنمية الشاملة التي تنفذها الحكومة ومواصلة المجتمع في تعزيز أنشطته للحفاظ على السلام في المدينة. صرح حاكم إقليم هرر السيد أوردين بدري بأن جودة أعمال إعادة تأهيل ممر جوجولا أظهرت تحسنا كبيرا. وأضاف أنه في الجولة الثالثة من أعمال تطوير الممر تم بناء الطريق الداخلي الذي يمتد لأكثر من 6 كيلومترات بجودة عالية. وأشار إلى أن العمل بأكمله قد اكتمل بسرعة عالية في الإطار الزمني المحدد، وهو 60 إلى 70 يوميا، مؤكدا على خلق المشروع فرص عمل للعديد من المواطنين. وأضاف خلال افتتاح الممر أن الممر الداخلي الذي تم إنجازه بجودة أفضل من الجولات السابقة قد تم بناؤه بالبنية التحتية اللازمة إلى جانب الجمال. وأكد السكان أن تطوير الممر لم يحمى المواقع التراثية من الكوارث فحسب، بل جعل المنطقة مريحة للعيش، وهم سعداء بذلك. وأشار أوردين بدري إلى أن المرحلتين الأولى والثانية من مشروع إعادة تطوير ممر جوجولا التراثي الذي بدأ في عام 2015 نجح في تطوير محيط الجدار 7 كيلومترات من الطرق الداخلية. مشاهدينا الكرام، قبل ختام النشرة نذكركم بأبرز ما جاء في الأخبار. رئيس الوزراء يطلع على أعمال تأهيل وتحديث طرق أمبس غراج وجاكروس وغورو في أديس أبابا. رئيس الوزراء الأسبق هيلماريام دسالني: حماية المنتزهات ضرورية لدعم السياحة في إثيوبيا. متابعينا الكرام، إلى هنا تنتهي نشراتنا الإخبارية لهذه الساعة. نشكركم لحسن المتابعة. دمتم بأمان الله.